one good ruler more than one. Okay? Like what? One marker is singular. Two markers are plural. Okay? النهاردة بقى يا ميس هناخد الآن الآن والآن. قال لي طب يا ميس الآن دي والآن دي يبقوا قبل مين؟ singular. لازم الحاجة تكون إيه؟ singular. قال لي طب مين يا ميس الآن؟ مين الفريندز بتوعها أو مين صحابها؟ قال لي ركزوا بقى معايا هنا. قال لي يا ميس ان لايكس فاول ساوند. يعني ايه يا ميس؟ بتحب الساوند بتاعت مين؟ بتاعت الفاول. لكن بتحب النيم بتاعتها؟ نو. ازاي يا ميس؟ يعني يا ميس ان بتحب ساوند الا لكن ما بتحبش الاي. بتحب يا ميس الاي لكن ما بتحبش الاي. بتحب الاي لكن ما بتحبش الاي. بتحب الا لكن ما بتحبش اليو. بتحب ازاي يا ميس؟ تعالوا كده نشوف. هنا انا بقولها ايه؟ اليو. هنا بصي يا ميس انا بقولها ايه؟ امبريلا. امبريلا. اليو هنا يا ميس انا نطقها بالساوند ولا بالنيم؟ بالساوند. بالساوند. طب مين اللي بيحب الفاول ساوند؟ الان ولا الان؟ الان. يبقى انا يا ميس هنا بوت ان يونيفرستي. طب هنا يا ميس انا نطقت اليو بالساوند ولا بالنيم؟ بالنيم. ينفع تاخد ان؟ لا نو. هتاخد ان. يبقى انا يا ميس بشتغل بالليترز ولا بالساوند؟ بالساوند. يبقى الان يا ميس بتحب مين؟ الفاول ساوند. بتحب مين؟ الفاول. طب تعالوا كده نشوف. بصوا كده بصوا الورد دي انا هنطقها ازاي؟ اه ور. انا ليا بالحروف اللي مكتوبه ولا اول حاجه بسمعها؟ اول حاجه بسمعها. بص انا بقولها ايه؟ اه ور. اه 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 اور. هتاخد ان ولا ايه؟ ان. ان. برافو عليك. هل انا نطقت الان؟